الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله الذي شرفنا بالإيمان وكرمنا بالإسلام وأنعم علينا بنبينا محمد عليه الصلاة والسلام. وما توفيقي إلا بالله وما اعتمادي ولا توكلي إلا على الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين وديان يوم الدين، شهادة أتولى بها الله ورسوله والذين آمنوا، وأتبرأ بها من الكفرة والظلمة والطغاة والطواغيت والأنداد المعبودين ظلما وزورا من دون الله جل وعلا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، القوي فلا ينازع والحاكم فلا يراجع، القلوب له مفضية والسر عنده علانية، الحلال ما حلل والحرام ما حرم والدين ما شرع والأمر كما أراد. يطاع ربنا فيشكر ويعصى خالقنا فيغفر. فيا رب يا منزل الآيات والقرآن، بيني وبينك حرمة الفرقان، اشرح به صدري لمعرفة الهدى واعصم به قلبي من الشيطان، يسر به أمري وقض مآربي وأجر به جسدي من النيران. أنت الذي أوليتني وحبوتني وهديتني لشرائع الإيمان، أنت الذي أطعمتني وسقيتني من غير كسب يد ولا دكان، ونشرت لي في العالمين محاسنا وسترت عن أبصارهم عصياني. فلك المحامد والمدائح كلها بخواطري وجوارحي ولساني. أشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، أرسله الله جل وعلا رحمة للعالمين، فشرح به الصدور وأنار به العقول، وفتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا، وتركنا على البيضاء المستقيمة لا يزيغ عنها إلا مبتدع هالك. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم صاحب الخلق العظيم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد أحبتي في الله، يقول ربنا جل وعلا في الكتاب العزيز: لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد، لقد خلقنا الإنسان في كبد. أي لقد خلقنا الإنسان في معاناة شديدة، وفي بلاء دائم مستمر، وفي هموم وغموم لا تنقضي ولا تنقطع. حكم المنية في البرية جاري، ما هذه الدنيا بدار قرار. العيش موت والمنية يقظة، والمرء بينهما خيال جاري. ومكلف الأيام ضد طباعها متطلب في الماء جذوة نار. جبلت على كدر وأنت تريدها صفوا من الأحزان والأكدار. بين يرى المرء فيها مخبرا حتى يرى خبرا من الأخبار. جاورت أعدائي وجاور ربه، شتان بين جواره وجواري. المكروه الوارد على القلب إن كان من أمر ماض وسابق أحدث الهم، وإن كان من أمر واقع أورث الغم، وإن كان من أمر مستقبل أورث الحزن، كما يقول العلماء: والدنيا مسرح لكل ذلك وأكثر، جبلت على كدر وأنت تريدها صفوا من الأحزان والأكدار. ولكن أيها الأحبة، الناس في هذه الدنيا يتفاوتون بتفاوت بواعثهم. أصحاب النفوس العالية، أصحاب الهمم العالية من الأنبياء والأتقياء والأولياء والعلماء والصالحين والدعاة إلى الله عز وجل
تكون همومهم هموما سامية، تكون همومهم هموما عالية، يفكرون في هذه الأمة، يفكرون في عذابات الناس، يفكرون في نصرة هذا الدين، يفكرون في هموم المسلمين. كان صاحب المنار رشيد رضا رحمه الله تعالى عندما كان طفلا صغيرا يحمل هم المسلمين منذ صغره، دخلت عليه أمه في يوم من الأيام فوجدته مطرقا رأسه يفكر وهو دون العاشرة من العمر، فقالت له: ما لك يا بني؟ هل مات مسلم في الصين؟ ما لك يا بني؟ هل مات مسلم في الصين؟ طفل دون العاشرة صار فيما بعد عالما جليلا، منذ الصغر همته عالية، لا يفكر بسفاسف الأمور ولكن يفكر بمعالي الأمور، يفكر بأمته، بأهله، بالمسلمين. هل مات مسلم في الصين؟ وهذا ينبغي على كل مسلم أن يشعر به، أن يفكر بالمسلم المضطهد في الصين، المسلم المظلوم في الشام، المسلم المعتقل في مصر، المسلم المقهور في فلسطين. هكذا يعلمنا ديننا: إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. أبا سليمان قلبي لا يطاوعني على تجاهل أحبابي وإخواني، إذا اشتكى مسلم في الهند أرقني، وإن بكى مسلم في الصين أبكاني، ومصر ريحانتي والشام نرجستي، وفي الجزيرة تاريخي وعنواني. أرى بخار بلادي وهي نائية وأستريح إلى ذكرى خراساني، وما حمص مهما لج بي دمها أدنى إلى القلب من فاس وتطوان. دنيا بناها لنا الهادي فأحكمها، أعظم بأحمد من هاد ومن باني. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. لذلك سألت عائشة رضي الله عنها أمكم، سألت رسولنا الأعظم عليه الصلاة والسلام، قالت: يا رسول الله، هل مر عليك يوم كان أشد عليك من يوم أحد؟ قال: يا عائشة، لقد لقيت من قومك ما لقيت، وكان أشد علي ما لقيت منهم يوم العقبة. لاحظوا أيها الإخوة، في يوم أحد عليه الصلاة والسلام سقط في حفرة وأغمي عليه وشج رأسه وكسرت رباعيته، لم يرى ذلك أعظم البلاء. ولكن انتبهوا لأعظم البلاء الذي ذكره صلى الله عليه وسلم لعائشة، قال: لقد لقيت ما لقيت، وكان أشد علي ما لقيت منهم يوم العقبة، إذ عرضت نفسي على ابن عبد ياليل بن عبد كلال فلم يجبني إلى ما أردت، فانطلقت وأنا مهموم، فلم أستفق إلا وأنا بقرن الثعالب. فنلاحظ أن الهم الذي لزم رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يكن بسبب أنه ضرب ولا أنه وقع ولا أنه جرح، ولكن عندما شعر أن دعوته إلى الله عز وجل لا تثمر الثمرة التي كان يرجوها، لم تورق دعوته هذا النجاح الذي كان يتوقعه ويطلبه، فكان ذلك أشد عليه مما لقيه من المشركين. فنلاحظ ارتقاء الهم عند رسول الله صلى الله عليه وسلم. أيضا أيها الأحبة، هناك الإنسان عندما يتهم في دينه، في عرضه، في أخلاقه، وخاصة كما نرى في هذا الزمن عندما توجه السهام إلى العلماء وإلى القدوات لتشويههم وبث الإشاعات والأكاذيب والفتن في حق العلماء الصالحين الربانيين لقطع الصلة بينهم وبين الأجيال. في كل فترة، كل 10 سنوات، كان هذا النظام المجرم في سوريا يحارب العلماء ويحارب المسلمين ويفتعل أحداثا يقتل فيها المسلمين ويعتقل الشباب
من الأطباء والمهندسين والعلماء والمفكرين ويهجر باقي العلماء حتى يقطع الصلة ما بينهم وبين الأجيال. هذه التهم للإنسان البريء سواء كان داعية أو عاملا بالخير فإنها تسبب له الألم الشديد والهم العظيم. تقول السيدة عائشة رضي الله عنها كما في البخاري: أسلمت جارية سوداء فكان لها حفش في المسجد، يعني مكان تجلس فيه متواضع من إش تجلس فيه في المسجد، وكانت تجلس إلينا فتحدث، فإذا تحدثت قالت: ويوم الوشاح من تعاجيب ربنا ألا إنه من بلدة الكفر أنجاني. في كل جلسة تقول: ويوم الوشاح من تعاجيب ربنا ألا إنه من بلدة الكفر أنجاني. قالت: فلما أكثرت من قول ذلك الشعر قلنا لها: وما يوم الوشاح؟ قالت: كنت أمة مملوكة عند حي من أحياء العرب، فخرجت جويرية صغيرة لهم، بنت صغيرة، عليها وشاح من أدم، يعني أحمر من الحرير الطبيعي الصافي الغالي الثمن. قالت: فخرجت جويرية صغيرة لهم عليها وشاح أحمر من أدم ففقدته فاتهموني به. قالت: فضربوها وعذبوها وجردوها من ثيابها. وبينما هم كذلك إذ جاءت الحدية الحدأ، طائر من الجوارح يأخذ الأشياء يسرقها من على الشبابيك يظنها لحما إذا كان لونها أحمر. قالت: فجاءت الحدية فوازت رؤوسنا فألقته بيننا، فقلت لهم: هذا الذي اتهمتموني به وإني والله منه بريئة. فعندئذ شعروا بالذنب فأعتقوها، فلما أعتقوها جاءت إلى المدينة وأسلمت، وكانت هذه المحنة سببا في إسلامها، فكانت تقول: ويوم الوشاح من تعاجيب ربنا ألا إنه من بلدة الكفر أنجاني. هذا أيها الأحبة ماذا يدل؟ يدل على أن المنحة ربما تكون في صلب المحنة. عندما تشتد علينا الأمور وتشتد علينا الظروف وتشتد علينا الفتن والابتلاءات والمحن، ونحن اليوم كمهاجرين نعاني ما نعاني في هذا البلد وفي بلدان أخرى، نعاني من كثير من القضايا والكثير من الصعوبات تتعلق بالعيش، تتعلق بالأوراق الثبوتية والرسمية، تتعلق ببقائنا في هذا البلد أو ذاك. نحن أيها الأحبة علينا أن نثق بقول الله تبارك وتعالى: ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة، ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما. ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا. ما معنى مراغما؟ أي يجد ميادين يراغم من خلالها أعداء الله عز وجل. الآن المجالات مفتوحة لكي تراغم ذلك النظام الطائفي الأقلوي المجرم. المجالات مفتوحة من خلال العلم، من خلال الإعلام، من خلال العمل، من خلال كثير من المجالات تستطيع من خلالها أن تقض مضجع أولئك الطغاة القابعين في الشام تجار المخدرات. وسعة أي سعة في العلم، سعة في المال، سعة ورخاء في الحياة، وهذا هو المعروف والمجرب والمشاهد. فعلينا أيها الأحبة أن نثق بالله عز وجل، وعلينا دائما أن نتفاءل وأن نصبر وأن نزرع الأمل في نفوس الناس بالصبر، وأن فرج الله عز وجل قادم. عندما هاجر النبي صلى الله عليه وسلم من مكة إلى المدينة وهو في طريق الهجرة، تعرفون الحادثة جميعا، تبعه سراقة بن مالك يريد أن يقبض على النبي وصاحبه ويسلمهما للقرشيين لكي ينال الفدية التي وضعوها.
غاصت قوائم فرس سراقة في الرمل. قال: فأدركت أن هذا الأمر بسبب محمد صلى الله عليه وسلم، فطلب العهد والأمان من رسول الله في تلك اللحظة وهو خارج صلى الله عليه وسلم وحده، يقول: يا سراقة، كيف بك إذا لبست سواري كسرى؟ قال: كسرى بن هرمز؟ قال: نعم، كسرى بن هرمز. فقال: أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. وفعلا أيها الأحبة، بعد سنوات كسرى كان في ذلك الوقت أقوى رجل على وجه الأرض، ودولة الفرس كانت أقوى دولة على وجه الأرض. داسها خالد بن الوليد بقدميه ودكدكها ودمر عروشهم وأزال ملكهم، وخالد في سبيل الله مشعلها، وخالد في سبيل الله مذكيها. ما نازل الفرس إلا خاب نازلهم، ولا رمى الرمى إلا طاش راميها، وما أتى بقعة إلا سمعت بها الله أكبر تدوي في نواحيها. قال سراقة: فكنت في أول خيل أغارت على إيوان كسرى. هذا موعود الله عز وجل لنبيه صلى الله عليه وسلم، لم يشك فيه النبي لحظة واحدة، فلا تشك لحظة واحدة بموعود الله لك. ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة، ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله، فهو شهيد في سبيل الله. أسأل الله تعالى لي ولكم وللمسلمين الفرج العاجل، وأن يفرج الهم والغم، وأن يزيل الكرب، وأن ينصرنا على القوم المجرمين. أقول هذا وأستغفر الله العظيم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، إعزازا بربوبيته وإرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الشفيع المشفع في المحشر. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد ما اتصلت عين بنظر وأذن بخبر. أوصيكم إخواني ونفسي بتقوى الله عز وجل، وأحثكم وإياي على طاعته، وأحذركم وبال عصيانه ومخالفة أمره. واعلموا أنه لا يضر وينفع، ولا يعطي ويمنع، ولا يصل ويقطع، ولا يخفض ويرفع إلا الله. فوجهوا قلوبكم إلى الله، وفوضوا أموركم إلى الله، وتوكلوا على الله عز وجل حق التوكل، ومن يتوكل على الله فهو حسبه. اللهم إنا توكلنا عليك في جميع أمورنا وشؤوننا، فنسألك الرشد في أمرنا يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا وللمسلمين، اللهم ارحمنا والمسلمين، اللهم ارحم شهداءنا وداو جرحانا، وشاف مرضانا وفك أسرانا، واحمل كلنا، وأغن فقيرنا، وأطعم جائعنا، واكس عارينا، واسق ظامئنا، وانصرنا على القوم المجرمين يا رب العالمين. يا رب الأرباب، ويا مجري السحاب، ويا منزل الكتاب، ويا هازم الأحزاب، اهزم الأعداء وانصرنا عليهم يا رب العالمين. اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولجميع المسلمين. ردنا إلى بلادنا سالمين غانمين منتصرين بعد زوال الطغاة المجرمين يا رب العالمين. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأقم الصلاة.